طيب قبل ما نبتدي ندخل في السي شارب لازم نعرف شوية حاجات منها اللي احنا لو عندنا مثلا دم اللاعب عايزين نتحكم فيه البلاير اتش بي الهيد بوينت. ازاي هنتحكم بيه؟ احنا محتاجين نعمل حاجة نخزن جواها قيمة اللاعب، بحيث ان لو اللاعب خد دامج، لو اللاعب اتضرر، ننقص الحاجة ديت بمقدار الدامج اللي جه للاعب. الحاجة ديت عبارة عن متغير. المتغير دوت بيبقى ليه قيمة احنا بنديها له في الأول، اللي هي بتبقى دم اللاعب الافتراضي أول لما ينزل اللعبة. بمجرد إن اللاعب ياخد دامج، فالدم الافتراضي هنخليه يقل. أول لما اللاعب ياخد بوشن أو أي حاجة تعالجه، هنقوم مزودينه بمقدار البوشن اللي بيعالج. تمام. فالمتغير ده عبارة عن حاجة احنا بنحفظ فيها حاجة معينة علشان بعد كده هنحتاجها في اللعبة، زي دم اللاعب، وزي مستوى خبرة اللاعب الاكسبيرينس، وزي الليفل بتاع اللاعب. مثلا لو عايزين ان كل ما اللاعب يوصل لليفل معين يفتح حاجات جديدة، فاحنا لازم حاجة نخزن فيها الليفل ديت علشان نعرف نقارنها او نعمل عليها عمليات حسابية. اللي هو مثلا نقول هل الليفل دوت اكبر من مثلا 10؟ لو اكبر من 10 افتح له الدور دوت او الخريطة ديت. تمام. فدي حاجة اسمها متغيرات. المتغيرات هي اللي بنحفظ فيها الكلام دوت. المتغيرات ديت ممكن تبقى عاملة ازاي؟ ممكن تبقى متغيرات رقمية، زي المتغير اللي بيتحفظ فيه الدم الهيلث بتاع اللاعب، او الاكسبيرينس او الليفل بتاع اللاعب. تمام. فالهيلث زي ما احنا شايفين هتبقى 100، والليفل هيبقى 1 مثلا. ده كمثال. المتغيرات ممكن تقول ايه، ممكن تكون ايه كمان. تمام. اول حاجة بس، احنا دلوقتي المتغير health ده عبارة عن رقم. هل ممكن احنا مبرمجين اللعبة بتاعتنا على اساس ان الهيلث بتاع اللاعب يقل مثلا بمقدار 10 كل ما يتضرب؟ فساعتها الهيلث ده عمره ما هيبقى مثلا 90.5 او 80.5 او اي حاجة زي كده. فده معناه ان مش هيبقى فيه اي ارقام عشرية في المتغير دوت. فطالما مفيهوش اي رقم عشري، بيبقى نوعه integer، رقم صحيح. تمام. فانتجر ديت بنقولها ازاي؟ لازم نعرف للغة اللي احنا عايزين نعمل حاجة اسمها هيلث، بس اللغة هتقول لنا طب هيلث ديت نوعها ايه؟ يعني عبارة عن اسم، عبارة عن ايه بالظبط؟ احنا نقول لها لا، هي عبارة عن رقم صحيح. تمام. عبارة عن رقم صحيح ديت بتتقال ازاي في لغة السي شارب؟ بتكتب قبل المتغير كلمة int. تمام. فاحنا عندنا هتبقى int للهيلث، وهتبقى int للليفل. ايه كمان ممكن تبقى حاجة ممكن نستعملها في المتغير؟ ممكن المتغير يبقى نصي. زي ايه؟ زي اسم اللاعب. لو عايزين مثلا اللعبة بتاعتنا فيها حوارات، ان اللاعب يروح يكلم شخصية في اللعبة، والشخصية دي تقول له مرحبا يا كذا، فكذا ديت هي هتعرف تجيبه منين؟ هتجيبه من المتغير اللي هينسجل فيه اسم اللاعب. فالمتغير دوت ما ينفعش نروح نقول للغة السي شارب اعمل لنا متغير حط فيه احمد وهو نوع انتجر، لان انتجر بتتحط مع الارقام الصحيحه. فايه نوع المتغير ده؟ نوعه هيبقى حاجه اسمها string او نص. تمام. فاحنا بنكتب نوعه معاه علشان نعرف اللغه خلي بالك ان دوت نوعه string، واي حاجه هحاول احطها جواه لازم تبقى عباره عن نص. لو احنا ملاحظين ان الحاجات اللي فيها نصوص لازم تتحط ما بين الشرطه اللي احنا شايفينها ديت. تمام. تالت حاجة ممكن يبقى متغير نوعه متغير منطقي. منطقي يعني ايه؟ يعني قيمته هي لا true اللي هي اه، او false اللي هي لا. فزي ما احنا شايفين المثال دوت بيقول لك هل is player dead؟ هل لاعب ميت؟ فقيمته false. طيب لو ده قيمته true يعني اللاعب ميت. طيب هل احنا نستفيد من الكلام ده في اي لعبة؟ اه طبعا هنستفيد. لو انت مثلا عندك اول لما اللاعب يموت توقف مثلا لعبة وتقول له هل تريد الاستمرار في اللعبة بمجرد بمشاهدتك للفيديو، عشان يشوف الفيديو الإعلان، وانت تربح وهو يكمل اللعبة ويجيب سكور أكبر.
فانت ازاي هتعرف اذا كان هو خسر ولا لا؟ انت تعرف اذا كان هو خسر ولا لا من خلال انك تعمل المتغير ده وتقول وتفضل مراقب المتغير. لو قيمته بقت ترو ساعتها يبقى اللاعب مات وتبعت له الرساله ديت. فازاي نقول لغه البرمجه انا عايز المتغير دوت يبقى منطقي ان هو true او false؟ بس حاجه اسمها boolean او bool. تمام. ايه كمان ممكن يبقى المتغير ممكن يبقى رقم بس في رقم عشري. زي ايه؟ 1.5، 2.5، 10.5، اي حاجه. تمام. اي حاجه فيها نصاص، اي حاجه فيها 1/10، اي حاجه فيها 2/10، اي حاجه عشريه. طيب فازاي نقول لها ان خلي بالك دوت؟ يعني احنا لو حاولنا نديله انتجر على اساس انه رقم وجينا في اي لحظه نحاول ندخل اي رقم عشري فيه وهو نوع انتجر، اللغه تبعت لنا مشكله تقول لنا انا مش عارفه ادخل رقم فيه كسور لمتغير نوع انت، لازم متغير يبقى ليه نوع تاني. في ايه اشهر نوع احنا هنستعمله هنا؟ هنستعمل الفلوت. تمام. ولما بتستعمل فلوت لازم في اخر القيمة بتاعتك، احنا كاتبين هنا 1.5، المفروض في اخر القيمة بتكتب f على اساس انه فلوت عشان تعرف اللغة ان ده فلوت اللي احنا شغالين عليه. الكلام دي قواعد للغة بتاعت C#. وهنا انا بشرح اهم الانواع اللي انت هتحتاجها تقريبا في اي لعبة. اكتر 3 انواع هتحتاجهم هيبقى الانتجر والبوليان والفلوت. تمام. ايه اهم الانواع؟ زي ما انا لسه قايل لك في الجدول هنا: الانت والبوليان والفلوت والسترينج. السترينج ممكن تستعمله برضو كتير. فزي ما احنا شايفين الانتجر مثال عليه هيتكتب ازاي عموما. هيتكتب int health بتساوي 100 او int level بتساوي 1. احنا بنكتب نوع المتغير قبل ما نعرفه عشان نعرف اللغة. اللي احنا هنكتبه دلوقتي دوت هيبقى عبارة عن متغير وده نوع وقيمته هتساوي كذا. فعندنا عند أول واحد int هو متغير رقمي يقبل الأرقام الصحيحة فقط. تاني حاجة في الجدول، تاني row، عندنا السترينج وهي عبارة عن نص. نفس الحكاية بنكتب قبل اسم متغير. احنا عندنا أول example هيبقى النيم. قبل كلمة نيم احنا كاتبين string اللي هي نوع المتغير. تمام. فاحنا بنكتب النوع، بعد كده بنكتب اسم متغير، بعد كده بنكتب بيساوي ونديله قيمة ولازم نحطه ما بين الشرطتين. string هو نوع بيقبل النصوص فقط. ممكن تديله رقم زي المثال التاني rate the course 5 if you like it. بس مش تقدر تعمل أي عملية حسابية عليه. يعني لو انت عندك integer مثلا زي ال health فوق وقمت قايل له تحت كده في البرنامج في اي او اللعبه في اي مرحله خلي الهيلث عباره عن الهيلث ناقص 100، فهيقوم مخليلك الهيلث 90. بس ما ينفعش تيجي تقول له خلي السترينج عباره عن السترينج ناقص 100، لان ما ينفعش تعمل اي عمليه حسابيه على متغير من نوع string. طيب تالت حاجه عندنا البوليان. هنقول له بنكتب برضو في النوع بوليان اسم متغير is player dead وقيمته تساوي false يعني لا، يعني player عايش. المتغير دوت او النوع دوت بيقبل القيم المنطقية فقط اللي هي true او false. تمام. الفلوت هو عبارة عن زي الانت بالظبط بس بيقبل الارقام العشرية وهنستعمله في حاجات كتير جدا اكتر من اللي انت متخيلها. تمام. دي اهم الانواع والاساسيات اللي انت تبقى لازم عارفها قبل ما ندخل نتعمق زيادة في لغة السي شارب.